أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة ولكل وجهة هو موليها ووليها فاستبقوا الخيرات فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا أينما تكونوا يأت بكم الله يأتي بكم الله جميعا جميعا إن الله إن الله على كل شيء قدير. على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت فول وجهك فول وجهك شطر شطر المسجد الحرام المسجد الحرام وإنه وإنه للحق من ربك للحق من ربك وما الله بغافل وما الله بغافل عما تعملون. عما تعملون. ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت فول وجهك فول وجهك شطر المسجد الحرام شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم فولوا وجوهكم شطره شطره لئلا يكون لئلا يكون للناس للناس عليكم حجة عليكم حجة إلا الذين ظلموا إلا الذين ظلموا منهم منهم فلا تخشوهم فلا تخشوهم واخشوني واخشوني ولأتم نعمتي ولأتم نعمتي عليكم عليكم ولعلكم ولعلكم تهتدون تهتدون. كما أرسلنا فيكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا آياتنا ويزكيكم ويزكيكم ويعلمكم الكتاب ويعلمكم الكتاب والحكمة والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا ما لم تكونوا تعلمون تعلمون. فاذكروني واذكروني أذكركم أذكركم واشكروا لي واشكروا لي ولا تكفرون. ولا